أنا مؤسسة قشابية. قشابية كمعنى هو جلباب مغربي أو تونسي، بيكون منسوج من صوف وبيكون دائما معه طاقية زي هاي. احنا كقشابية ايش حبينا نعمل؟ حبينا نغير او فكرة قشابية، حبينا نغير من الفكرة اللي متداول عليها انه هو لباس قديم بيلبسوه الكبار او بيلبسوه اهل التونسية اللي بس بدهم يحموا حالهم من الشمس، لا اشي متقدم واكثر modern خلينا نحكي، يلبسوه من اعمار 14 ل 40 سنة خلينا نحكي هيك، بالوان اردنية، بنسيج اردني، بفكره جديدة، بطريقة جديدة كيف عم نعملها، بانه الجيب عم بتكون بالجوانب، عم نحط سحاب، عم نعمل اكثر من فكرة جديدة انه نغير ونطور ونحول فكرة القشابيه المتعارف عنها بتونس والمغرب والجلباب القديم. يعني هلا احنا كقشابيه اللي عم بيميزنا انه اول شيء عم نحاول قد ما بنقدر نحط القماشة تكون quality كثير منيحة. ثاني شيء حاولنا بقدر المستطاع انه نقدر نخلي الناس تلبس شيء مريح، تقدر تلبسه مش بس بالصيف كمان بالشتاء. برضو اللي بيميز قشابية انه احنا كثير ناس اجانب اجوا اخذوا من قشابية عشان حبوا الاردن وحبوا تراث الاردن. كتحديات بالاول.